السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. J'espère أنكم بخير وعلى خير. Donc في la séance d'aujourd'hui يكونوا دي فيديو خاصة بلي زابليكاسيون ديال السي بي سي. دونك في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون اول ابليكاسيون سي بي سي. دونك الابليكاسيون نيميرو 1 نخدموها دابا في هذا الفيديو هذا، وان شاء الله دوطخ فيديو غيكون فيهم اوترو زابليكاسيون. المهم على حسب لا ديفيكولتي. دونك لابليكاسيون 1 كتكون شويه فاسيل، لابليكاسيون 2 دونك l'application 1 ديال السي بي سي. Donc présenter le CPC pour les éléments suivants. Donc عندنا vente de marchandises 200,000 درهم، vente de produits finis 400,000 درهم، variation de stock de produits 40,000 درهم، subvention d'exploitation 20,000 درهم، gain de change 60,000 درهم، escompte obtenu 10,000 درهم، produit de cession des immobilisations 80,000 درهم، achat de marchandises 180,000 درهم، achat de matières premières 240,000 درهم، achat d'emballage 12,000 درهم، location et charges locatives 21,000 درهم، prime d'assurance 8,000 درهم، frais de téléphone 6,000 درهم، taxe urbaine 10,000 درهم، rémunération de personnel 120,000 درهم، perte de change 60,000 درهم، charge d'intérêt 12,000 درهم، et enfin VNA des immobilisations CD 40,000 درهم. Donc on présente le CPC pour هاد l'application هاد الأولى. Donc on dirait le tableau de CPC. Montant. Donc toujours CPC كنبداو ببرودوي ديكسبلوطاسيون 71 برودوي دونك كنجيو لهاد لي زيليمون اللي عطاونا هنايا، نختاروا لي زيليمون اللي داخلين في برودوي ديكسبلوطاسيون. ممكن انني نخدم بلون كونطابل، يعني تمشيو للبلون كونطابل غتمشيو لابارتي ديال لي برودوي كلاس 7 غتشوفوا الغيبغيك 71 برودوي ديكسبلوطاسيون، غتشوفوا شنو هما لي كونط باغمي هاد لي كونط هذا اللي داخل في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. غتلقاو هاد الربعه هادو، غتلقاو هذا فون دو مارشانديز داخل، فون دو برودوي فيني تا هو داخل، فارياسيون دو ستوك دو برودوي داخل، و سيفونسيون ديكسبلوطاسيون تا هو داخل. دونك هنايا في سي بي سي كنديرو لي بوست، كنكتبو غير لي بوست، يعني ما كنكتبش السميات كيف ما عطاوهم ليا هكذا. يقدر يكون شحال من اليمون داخل في ميم بوست. فون دو مارشانديز هذا بوست بوحدو، يعني غنجي نكتب فون دو مارشانديز 200,000 درهم، ها هو فونت دو مارشانديز 200,000 درهم. ابخي فون دو برودوي فيني هذا غير كونت، ولكن فون دو برودوي فيني غنلقاو بان داخل في البوست ديال فون دو بيان اي سيرفيس برودوي. الا شفتو بلون كونطابل غتلقاو دابا في السي بي سي خصني نكتب هذا البوست هذا فون دو بيان اي سيرفيس برودوي، يعني كندخل جميع لي زيليمون اللي خلين في هذا البوست هذا. ولكن هنا كنلاحظوا بان فون دو برودوي فيني هو الوحيد اللي داخل، دونك كنكتبوا فون دو برودوي فيني، فون دو بيان عفوا فون دي بيان et service produit. واللي كنكتب وكنكتب المونطون اللي هو 400,000 درهم. ابخي كاين بوست اللي سميتو فارياسيون دو ستوك دو برودوي. نورمالمون هذا هنا عطاو لينا محسوب، الا ما عطاوش لينا محسوب كنحسبوه. والطريقه كيفاش كنحسبوه توجور ستوك فينال ديال لي برودوي موا ستوك انيسيال ديال لي برودوي، هكا كيتحسب لا فارياسيون دي ستوك ديال لي برودوي. هي الطريقه باش كنحسبوا ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. هما عطاو لنا محسوب كما هو، دونك غنكتبوا فارياسيون دو ستوك دو برودوي 40,000. دونك بقى لينا اخر حاجه داخله برودوي ديكسبلوطاسيون هو سيفونسيون ديكسبلوطاسيون 20,000. هذا بوست بوحدو سيفونسيون
20,000. دونك هادشي اللي عندي في البرودوي ديكسبلوطاسيون. ابري كنحسب توتال ديال البرودوي ديكسبلوطاسيون، كنجمع هادو حيت كنجمعو 200,000 زائد 400,000 زائد 40,000 زائد 20,000، دونك هي 660,000. هذا هو التوتال ديال البرودوي ديكسبلوطاسيون. ابري كنمشيو لي شارج ديكسبلوطاسيون، هادي الخدمه ديال السي بي سي. دونك الغيبريك سويفونت 61 charge d'exploitation. دونك charge d'exploitation كنختاروا لي زيليمون اللي داخلين في charge d'exploitation. اول حاجه كاينه achat de marchandises داخله، achat de matière première داخله، اي حاجه فيها achat راه كتدخل في لي charge d'exploitation، عقلوا عليها. achat d'emballage حتى هي داخله، لوكاسيون شارج لوكاتيف حتى هي داخله في شارج ديكسبلوطاسيون، بريم داسيرونس داخله، فري دو تيليفون داخله، تاكس اوربان داخله، وريمينيراسيون دو بيرسونيل داخله. كل هاد لي زيليمون هادو اللي عندنا هنا داخلين في لي شارج ديكسبلوطاسيون. دونك حتى هو نفس الشيء، غتشدو بلون كونطابل، غتمشيو لا بارتي ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون في كلاس 6 ديال لي شارج، وتقلبوا لي كونط اللي عطاوكم داخلين في هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون. دونك حتى هو كنديرو فيه لي بوست. بالنسبه لاشا دو مارشانديز كندخلو بسميت بوست اشا غوفوندي دو مارشانديز. اشا غوفوندي دو مارشانديز نورمالمون راه كتحسب كيما عطيتكم العلاقه، قلنا اشا دو مارشانديز ناقص لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. هنا ما عطاونيش لا فارياسيون دو ستوك، ما عطاوني لا ستوك فينال لا ستوك انيسيال، يعني ان الستوك ايكال زيرو، يعني ما كندخلوش. يعني ديريكتومون اشا غوفوندي دو مارشانديز كتساوي اشا دو مارشانديز 180,000 درهم. دونك achat revendu de marchandises كتساوي 180,000 درهم. الفارياسيون دو ستوك ما عندناش. ابري البوست سويفونت كنكتبو achat دو ماتيير بروميير و achat دومبالاج، هادو كيدخلو في ميم بوست اللي هو achat كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. داكوغ، يعني نجمعهم بجوج، 240,000 زائد 12,000 ونكتبهم سميت achat كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. دو ماتيير اي فورنيتور كنجمعهم، يعني نشدو 240,000 نجمعها مع هادي، كنجمعهم باش يعطونا 252,000 هي اللي غتدخل. Après, qu'il y a autre charge externe dans le poste suivant. Autre charge externe, je ne fais pas location et charge locative, prime d'assurance, frais de téléphone. Je me كنديرهم كلهم autre charge externe. يعني 21,000 زائد 8,000 زائد 21,000 زائد 8,000 زائد 6,000. دونك نجمعوهم نحسبوها، عطاتينا 35,000. دونك نكتبو 35,000. ابخي تاكس اوربان، تاكس اوربان باتونت، هاد لي زيليمون كلهم داخلين في امبو اي تاكس. دونك كندخلهم بسميت امبو اي تاكس. هذا هو البوست اللي كنديرو. امبو اي تاكس المونطون ديالها هو 10,000. ابخي بقات لينا ريمينيراسيون دو بيرسونيل. ريمينيراسيون دو بيرسونيل تدخل في شارج دو بيرسونيل، هذا هو البوست ديالها، شارج دو بيرسونيل 120,000. دونك هادشي اللي عندي، وكنجمع توتال ديال لي شارج ديكسبلوطاسيون. توتال ديالهم توتال يعني كنجمع هادو.
دونك عندنا 180,000 زائد 252,000 زائد 35,000 زائد 10,000 زائد 120,000 عطاتينا 597,000. دونك هادشي اللي عندي. ابخي ملي كنحسبو توتال دي شارج ديكسبلواتاسيون كنحسبو اول ريزلطا اللي هي الريزلطا ديكسبلواتاسيون. نحسبو ريزلطا ديكسبلواتاسيون. بالنسبه للريزلطا ديكسبلواتاسيون شنو كتساوي؟ كنشدو لي برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون، يعني 660,000 ناقص 597,000 عطاتينا 63,000. هادي اول ريزلطا كنحسبوها. ابخي كنمشيو للنيفو فينونسيي. نيفو فينونسي يعني غنمشيو لغيبغيك 73 اللي هي برودوي فينونسي. برودوي فينونسي. دونك لي زيليمون اللي عندي هنا في لي كونط اللي داخلين في برودوي فينونسي عندنا غان دو شونج وعندنا اسكونت اوبتوني. جوج غان دو شونج اسكونت اوبتوني. بالنسبه لغان دو شونج هذا راه بوست بوحدو سميتو غان دو شونج. بوست بوحدو سميتو غان دو شونج. ديما كتعتمدوا على بلون كونطابل، راه كتخدموا بالترتيب اللي كاين في بلون كونطابل. الا مشيتو للبلون كونطابل مشيتو للبرودوي فينونسي كتشوفوا دوك العناوين اللي بالحمر اللي فيهم 3 الارقام. غتلقاو اول حاجه برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون اي زوترو تيتر ايموبيليزي. هنا ما كاين حتى شي اليمون داخل فيه. غتلقاو تابعوا غان دو شونج. دونك غنكتب غان دو شونج هي اللي تابعه عندي هنايا غان دو شونج. الا جيتو تشوفوا غان دو شونج عطينا فيه 6000. لا عطينا ديال بير دو شونج. غان دو شونج عطينا فيه 60,000. 60,000 ها هو 60,000. ابخي كاينه انتيري اوترو برودوي فينونسي اللي داخل فيها اش؟ داخل فيها اسكونت اوبتوني. اسكونت اوبتوني كيدخل الا جينا البوست ديالو راه ما يمكنش لي نجي نكتب اسكونت اوبتوني في السي بي سي. كنكتبوا البوست اللي داخل فيه. غتشدو بلون كونطابل وغتشوفوا فاش داخل. نورمالمون هادشي مع البراتيك ولي زيكزيرسيس اللي غتخدموا غتعقلوا عليه. كنديروا الكونت ديال انتيري اي اوترو برودوي فينونسي. هذا هو البوست اللي داخل فيه اسكونت اوبتوني. ما كنكتبش اسكونت اوبتوني، كنكتب البوست اللي داخل فيه انتيري اي اوترو برودوي فينونسي. فينونسي وكنكتب المونطون ديال الاسكونت اوبتوني اللي هو 10,000 10,000. دونك هادشي اللي عندي بالنسبه لي برودوي فينونسي. وكنكتب التوتال ديالهم 60,000 زائد 10,000 هي 70,000. ابخي كنتقلو الغيبغيك سويفونت اللي هو لي شارج فينونسيير. لي شارج فينونسيير 61 شارج فينونسيير. شارج فينونسيير لي شارج فينونسيير شنو داخل فيهم؟ غنشوفوا لي بوست ولا لي كونت اللي داخلين في لي شارج فينونسيير. عندنا العكس ديال غان دو شونج بير دو شونج 63 و شارج دانتيري تا هو داخل. جوج ديال لي زيلمون لا ميم شوز. ديما كنكتبوا لي بوست ما كنكتبوش هاد لي كونت هادو. ولكن هنايا في هاد ليكزيرسيس هاد لابليكاسيون راه شارج دانتيري راه بوست. يعني اول بوست كيتكتب في لي شارج فينونسيير هو شارج دانتيري. غتشوفوا بلون كونطابل غتلقاو اول بوست اللي فيه 3 الارقام في لي شارج فينونسيير غتلقاو شارج دانتيري. دونك ها هو معطي ليا شارج دانتيري. وكنكتب المونطون ديالو اللي هو 12,000. 12,000. ابخي كنشوفوا بقى ليا واحد الكونط هو بير دو شونج. بير دو شونج حتى هو
راه بوست بوحدو سميتو بيغ دو شونج. كي تكتب بيغ دو شونج هنا المونطون ديال بيغ دو شونج هو 6000 كنكتبو 6000 صافي. هادشي اللي عندنا. اي ابخي كنحسبو توتال هو 12060 18000. من كنساليو كنحسبو الريزلطا فينونسيي. الريزلطا فينونسي هي البرودوي فينونسي 70000 ناقص لي شارج فينونسيير 18000 غتعطينا 52000. ابخي من كنساليو كنحسبو اول ريزلطا اخرى هي ريزلطا كورون. المهم نحسبو ريزلطا كورون. ريزلطا كورون كيفاش كتحسب؟ ريزلطا كورون كنشدو الريزلطا ديكسبلواتاسيون كنزيدو ليها الريزلطا فينونسي، يعني 63000 زائد 52000 عطاتنا 115000. دونك ابخي كنتقلو النيفو اخر اللي هو نيفو نون كورون. Donc le niveau non courant. Donc ننتقلو donc نشوفو produit 75 produit non courant. بالنسبة لي برودوي نون كورون شنو عندنا هنا داخل في لي برودوي نون كورون؟ غنلقاو إليمون واحد هو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. برودوي كورون هذا هو كونت، هذا بوست سميتو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. هكا كيتكتب هو الوحيد اللي كاين. غتجيو تكتبو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون 80000. Produit de scission des immobilisations 80000. يعني التوتال ديال البرودوي نون كورون هو 80000 لتر. ابخي ننتقلو نيفو اخر اللي هما غيبك اخر اللي هو 65 شارج نون كورونت. شارج نون كورونت دونك شنو داخل عندنا في لي شارج نون كورونت؟ هنا عندنا غير هاد في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي. هذا راه كونت سميتو فالور نيت دي امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. هذيك في ان ا غير ابريفياسيون. هاد في ان ا فالور نيت d'amortissement des immobilisations سي دي. هكا كيتكتب هذا بوست هو بوحدو. دونك هو اللي نكتبو المونطون ديالو 40000. دونك في ان ا دي immobilisation CD. donc 40000 دونك توتال كنحسبو التوتال ديال لي شارج نون كورونت 40000. ابخي كنحسبو الريزلطا نون كورون. الريزلطا نون كورون هي البرودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورونت. دونك ريزلطا نون كورون هي البرودوي نون كورون. البرودوي نون كورون هما 80000 ولي شارج نون كورون 40000، يعني يخرج لنا
40000 راه كنقصو. ابخي كنحسبوا الريزلتا افون ان بوان. résultat avant impôt. Le résultat avant impôt, il y a le résultat courant, زائد le résultat non courant. Résultat avant impôt. Il y a le résultat courant, زائد le résultat non courant. يعني 115000 زائد 40000 يعني 155000. 115000 زائد 40000. دونك هنايا إلا عطاكم الأستاذ في ليكزيرسيس ولا ليكزامان لوطو ديال اي اس يعني لامبو سيغ لو بينيفيس عطاه ليكم راه كتحسبوه، ما عطاش ليكم كتوقفوا هنايا. هنايا أغلبية ديال لي بروف كيعطيو لوطو ديال اي اس 30%. يعني غتحسبوا هنايا غتحسبوا الامبو سيغ لو ريزلتا اللي هو 30%. كيفاش كيتحسب؟ كنشدو الريزلتا افون امبو يعني 155000 غنضربوها في 30% وتخرج لنا النتيجه ديالو. دونك نشدو 155000 نضربوها في 30% غتخرج لنا 46500. دونك ابخي كنحسبو الريزلتا نت de l'exercice, il y a le résultat final, résultat net de l'exercice, donc résultat net de l'exercice. Qu'est-ce que le résultat net de l'exercice? Il y a le résultat avant impôt ناقص l'impôt sur le résultat, يعني 155000 ناقص 46500 عطاتنا 18500. دونك هذه لابليكاسيون نيميرو 1. جيسبر انكم استفدتوا منها. دونك او revoir حتى الابليكاسيون سويفون ان شاء الله.